السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله يا حبايبي هنعمل مع بعض اجمل شوية سمك بصلصة، واقسم بالله ما هتبطلي تعمليهم. تحفة. وهنعمل معاهم كمان واحدتين كده سمك مقلي جميل جدا ومقرمش. وهنقدم معاهم الصلصة اللي نازلة من السمك جميلة جدا. وعملنا معاهم شوية الرز حبة وحبة الجمال دول اللي يتاكلوا حاف كده. يلا يا حبايبي عشان الفيديو ما يبقاش طويل عليكم نشوف هنعمل السمك الجميل ده ازاي، ونشوف ايه المقادير اللي موجودة معانا. المقادير اللي موجودة معايا عبارة عن 2 كيلو من السمك المشط، متنضف كويس جدا من بره ومن جوه، وعاملة فيه فتحات بالشكل ده علشان التتبيلة تدخل في كل حتة منه، ويتبل ويشرب التتبيلة كويس ويبقى طعمه جميل. بعد ما تنضفيه تعملي فيه فتحات بالسكينة. دول 2 كيلو سمك يا حبايبي. التوابل اللي معايا عبارة عن معلقة كبيرة من التوم الناعم، ومعلقة من الملح، ومعلقة من الكزبرة الناشفة، ودي معلقة من بهارات السمك، ومعلقة من الكمون الناعم، وليمونة. يبقى معانا السمك والبهارات، وهنحط عليها معلقة كبيرة من الخل. دي يا حبايبي مقادير السمك. مقادير الصلصة عبارة عن شفشة عصير طماطم كبير كده، شوية طماطم حلوين تعصريهم، وبصلاية كبيرة مبشورة ناعم، ومعلقة كبيرة من هريسة الشطة. لو مش موجودة عندك هريسة شطة، قرن فلفل حامي مع فصين توم، اضربهم كويس جدا في الكبة وافرموهم في الهون. دي يا حبايبي كل المقادير اللي موجودة معايا للسمك. يلا بينا علشان نشوف هنطبق الكلام ده كله مع بعضه ازاي. هركن السمك على جنب، وهجيب كل المقادير اللي موجودة معايا زي ما هي كده في الطبق، وهعصر عليها الليمونة، وهضيف لهم معلقة كبيرة من الخل الأبيض، وهنقلب كل المكونات دي مع بعض. دي التتبيلة يا حبايبي اللي هنتبل بيها السمك. انا كنت نسيت اجيب لها معلقة من هريسة الشطة، هاخد المعلقة بتاع الصلصة وارجع احط لها معلقة غيرها. هريسة الشطة دي يا حبايبي جميلة جدا، للي مش عارفة انا عاملة عنها فيديو عندي في القناة. ادخلوا على القناة وانتوا هتلاقوا طريقة عمل هريسة الشطة. بتتحط في معظم الاكلات، وبتخلي الاكل طعمه جميل جدا. هنبدأ بقى نحشي السمك بالتتبيلة الجميلة اللي ريحتها جميلة دي. هنحط التتبيلة في السمك من جوه بالشكل ده ونفردها، وهندخلها في الفتحات اللي احنا عملناها بالسكين. مش هنسيب ولا حتة في السمكة غير لما ندخل التتبيلة جواها. تبلها كويس جدا ودعكها بالشكل ده. هخلص كل الكمية وارجع لكم تاني. خلاص يا حبايب قلبي، انا كده خلصت كل كمية السمك اللي موجودة معايا وتبلتها ودعكتها بالتتبيلة كويس جدا. هسيبها لمدة نص ساعة تشرب التتبيلة كويس قوي، وبعد نص ساعة نرجع علشان نشوف هنعمل فيها ايه. وعلى ما السمك يتبل معايا صينية على النار، وهنزل بمعلقتين من الزيت يسخنوا كويس جدا. هحط لهم البصلاية الكبيرة اللي مبشورة ناعم. لو حابة تصغري البصلاية عن كده براحتك. انا هقلب في البصلاية لحد ما تدبل وتاخد لون كده خفيف معايا، وبعدين ارجع لكم تاني. خلاص البصلاية كده دبلت واخدت لون خفيف بالشكل ده. هضيف لها المعلقة من هريسة الشط، واقلبهم مع بعض كويس،
واسيبهم مع بعض لحد ما البصلة تتحمر كويس قوي. انا عايزة البصلة تاخد اللون الاحمر اللي بالشكل ده. خلاص كده اتحمرت واخدت كفايتها. هضيف لها شفشة عصير الطماطم. كتروا كده يا جماعة في الطماطم، ما تستخسروش، بتخلي السمك طعمه جميل جدا. وهضيف لها كوباية من المية، وهضيف معلقة من الملح، وتظبطي الملح حسب راحتك، ونص معلقة من الكزبرة الناشفة، وربع معلقة من الفلفل الاسود، وهضيف عليهم نص معلقة صغيرة من الكمون الناعم، وربع معلقة من السكر علشان الحموضة اللي موجودة في الطماطم، وهقلبهم مع بعض واسيبهم على النار لحد ما الصلصة تتسبك تماما مع نفسها. خلاص يا حبايبي كده السمك بعد ما سبته نص ساعة شرب التتبيلة كويس جدا. دي ورقة من الفويل فرشتها على الرخام وحطيت عليها دقيق منخول، وهبدأ اغلف السمكاية اللي معايا بالدقيق كويس جدا. ناخد واحدة واحدة كده نغلفها بالدقيق، نضغط عليها كويس، وبعدين ننفض الدقيق من عليه ونركنها في جنب على حرف ورقة الفويل او على طبقة او اي حاجة انت تحبيها. بس انا بفضل افرش ورقة فويل واعمل عليها بالطريقة دي، وفي الاخر بلمها وارميها وما وسخش الحتة حوالين مني. هخلص كل الكمية وارجع لكم تاني. خلاص يا حبايبي انا كده خلصت الكمية اللي موجودة معايا بالشكل ده. وما تنسيش وانت بتحط الدقيق تزودي الدقيق في قلب السمكية بالشكل اللي انت شايفينه قدامكم ده، وتنفضيه تاني. انا كنت عملت الكمية دي ونسيت اقول لكم عليه. هسيبه لحد ما يشرب الدقيق اللي عليه ويعرق، وارجع لكم تاني. خلاص يا حبايب قلبي كده السمك شرب الدقيق اللي عليه وعرق بالشكل ده. سبته حوالي 5 دقايق بقى معايا بالشكل ده. هرجع احطه تاني في الدقيق واغلفه واعمل له طبقة تانية من الدقيق. الخطوة دي بجد صدقوني جميلة جدا، انك تغلفي السمكية بالدقيق مرتين. بتعمل طبقة على السمكية، وبعد ما تقليها بتبقى ناشفة ومقرمشة معاك وطعمها جميل جدا. ولما تسقطيها في الصلصة بتستحمل ومبيحصلهاش اي حاجة ولا بتتهري منك. هخلص الكمية اللي معايا ونشوف هنعمل فيها ايه. خلاص يا حبايبي كده السمك بعد ما تبلته في الدقيق كمان مرة بالشكل ده. دي معلقة من التوم كانت باقية معايا من الحشو بتاع السمك. ضفت لها نص معلقة من الملح ونص معلقة من هريسة الشطة، واعصر عليها ليمونة، واضيف لها معلقة كبيرة كده من الخل الابيض، واحط نص معلقة من الكمون ونص معلقة من الكزبرة الناشفة، وازودها حوالي نص كوباية من المية، واقلبهم مع بعض كويس جدا. الخطوة دي يا حبايبي مهمة جدا، يا ريت تجربوا الطريقة دي هتعجبكم قوي. وكده بعد ما قلبنا الخلطة كلها مع بعض هننزل بالسمكية في قلب الخلطة دي. وتحاولوا وانت بتحط السمكية تخلي المية اللي موجودة في الخلطة تخش في السمكية من جوه بالشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، وتصفيها ويكون الزيت على النار سخن بيغلي، وننزل بالسمكية على طول. هعمل كمان واحدة معاكم. نجيب السمكية ونحطها في قلب المية اللي حاطين فيها التوم وهريسة الشطة والكمون والكزبرة والملح والليمون والخل. الخطوة دي يا حبايبي مهمة جدا وتخلي السمك طعمه جميل قوي. كده يا حبايبي السمك استوى من على الوش اللي تحت، هنقلبه على الوش التاني. ما اقولكمش على ريحته، ريحته جميلة جدا. خلاص السمك استوى من على الجنبين. هخرجه على طبق عليه مناديل مطبخ لو مش موجود عندك، اي ورقة من كراسة بس تكون نظيفة معلهاش اي كتابة. وهنعمل معاكم كمان واحدتين. هنحط السمك في الخلطة الجبارة وننزل بيه في الزيت.
ونسيبه يتحمر، وبعدين نخرجه على طبق عليه مناديل مطبخ او ورق كراسة نضيف وما يكونش عليه اي كتاب يا حبايبي. خلاص كده قلينا السمك كله بالشكل ده، وسبته شوية لما صفى كل الزيت اللي موجود فيه. جميل جدا وريحته جميلة قوي. يا ريت يا حبايبي تجربوا الخطوات اللي انا قلت لكم عليها دي، تعجبكم جدا. ودي الصلصة بعد ما اتسبكت، ما اقولكمش بقى على ريحتها وعلى طعمها. هضيف لها السمك، هنزل بالسمك كده في قلب الصلصة، واحاول احط كل الصلصة عليه من فوق ومن تحت، نرص واحدة جنب واحدة بالشكل ده. انا مش هحط كله في الصلصة، انا هخلي واحدتين كده بره، علشان عندي ابني مش بيحب السمك اللي في الصلصة، ما بيحبش اي حاجة على طماطم. نعمل شوية بصلصة وشوية نسيبهم مقليين، اللي بيحب ده ياكل واللي بيحب ده ياكل. هسيب السمك في الصلصة 5 دقايق بس، ما تسيبهمش زيادة عن كده عشان السمك ما يتهرش مني، وبعد كده نرجع علشان نشوف نعمل ايه. وبكده يا حبايبي عملنا مع بعض اجمل واطعم شوية سمك بصلصة تحفة، هيبهروا جوزك واولادك، وهتتشرفي بيهم قدام ضيوفك، وهتبقى طريقتك المعتمدة اللي مش هتعملي غيرها. والله العظيم يا حبايبي طعمه جميل جدا وريحته جايبه اخر الشارع. جربوا الطريقة واحكموا بنفسكم. ودول شوية رز حبة وحبة يستاهلوا بقكم، طعمهم جميل جدا وريحتهم جميل. ودي الصلصة اللي نازلة من السمك، اللي شاربة من السمك والسمك شارب منها، طعمها جميل جدا. ودول يا حبايبي السمكتين اللي قلت لكم عليهم، واخليهم مقليين للي مش بيحب السمك بصلصة وما بيحبش حاجة عليها طماطم، طعمه جميل جدا وناشف ومقرمش. ودي يا حبايبي الفيديو بتاعنا النهاردة. لو الفيديو عجبكم ما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك في القناة، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. واحب اشكر كل حبايبي اللي متابعيني، بقول لهم الف الف شكر، وكل سنة وانتم طيبين. اترككم في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.